وليوثيد ان شاء الله داينا وين عجبن. نخدم كيف كيف مقروطاكي غادا وين يعجب ان شاء الله. يعني en une seule pâte تخدموا 3 sortes، pâte واحدة ديروا 3 plusieurs sortes plusieurs modèles بالطوابع راكم تشوفوا فيهم، بصح صدقوني يهبل. donc تشوفوا la préparation معايا، تبعوني برك مليح يا محبي المقروط. نقارن واكين الشهده، une seule pâte، je le dis je le répète، une seule pâte، درتو pâte وحده، ما درتش plusieurs pâtes. La pâte دوك تبعوا معايا، حاجة سهلة، حاجة يعني rapide، فيها حتى عيا ولا وقت ولا même pas 40 minutes. درت في la mesure تاع un bol تاع الشوربة، درت خرجوا لي 67 pièces، والله يبارك راكم تشوفوا فيه. ديروا حبالوس، كل واحد كيفاش يدير في الديكور. دوك تشوفوا معايا la préparation ال décor، كل واحد كيفاش يدير، كل واحد يسعى ال goût ينس عنده ال goût تاعو. صدقوني دوك كي ديروا تشوفوا la préparation ما تامنوش باللي هذا هو. تورا غتولي مثل la préparation يدير الصقار نتاع الدواكي، très facile à préparer، bien réussi. كنتي تفرقا يود، نقسم لكم حبه باش تشوفوا، شوفوا ولا غير بيدي نقسمها بيدي. بسم الله ما شاء الله، معسل والي نسيت، ها مرمل للداخل، يساد مرمل معسل، ها شرب العسل en 10 minutes هذه، ومن بعد ناكلها. هيا نبداو على بركة الله، نبداو بسم الله. هكا هكا نخوي هذا الخميتي d'ensemble، c'est très rapide، تمتم تخدم تواكي يسهل. واكي نقلي هذا القليان نقليه، alors كي نقليه راني نوريه لكم. راكم نسيت شنو ما تقليو يا avec la même pâte تاع تورا، خدمة une autre méthode. بسم الله. يعني المقروط بالطابع باش تعرفوا بلي تقدروا ديروا تنوعوا en une seule pâte، تخرجوا plusieurs modèles. Moi j'adore المقروط، surtout المقروطينو. Voilà غنحاول شوية نديروه شوية خشين، غنحاول شوية la farce parce que غير دوك نمشيه. درت حربوش شوية خشين نمشيه، شوفوني مليح، تغلقوه bien، تغلقوه bien. Voilà ها هاهم ليك toujours les poignées noires، vraiment تقلقني هي. Je vais couper. Voilà. Voilà parce que الطابع كاع هاد الطابع نحب نرقو شوية، دوك تشوفوني ما نخليش طروفه ولا نحي طروفه نقطع كيما موالف. Non non non، بكري كنا نديرو نقطعو طروفه، لا لا. شوفوا. هاوليك الحربوش تاعي، ما ندير sachet، ما ندير كرتون، ما ندير والو. ها نعطولو une forme comme ça. نجيبو الطابع تاعنا، هاوليك اللي عيطولو تاع الشهده، انا نحب هذا. هاوليك voilà، نطبعوه طبعوه. كل واحد كيفاش يحب، تحبيها رقيق تعبزي بزاف، تحبيه خشين تروحي له بالعقل. بلا هذه دخلوه له parce que قلت لكم انا ما نحبش نقطع، ما يجيش شباب كي تقطع هذوك les bordures. دوك je vais essayer ما يخرجوليش. نقطعو مقروط شباب، ça change. ها هاته اللوز نيا نا كاوكاو نيا كي يعجبكم واحد موتاس، ماشي شرط اللوز، كاكاوات، تمر، plusieurs. كاين même اللي يديروه ب la noix de coco وججلان يجي شباب. هاوليك دوك ندير معاكم plusieurs sortes، ندير تاع مقروط العسل normal باليد، ندير لكم طابع واحد اخر قيمو في كان يدير كنتي تخدمها plusieurs sortes. Malgré on est un peu en retard mais معليش زمان تخدمتيش surtout ماشي كي العيد زمانت قدروا ديروه العشية. Vive المقروط والله غير سخ. هايلك Alors هذا نديروه مقروط normal. نوع لكم مليح واحد ينوع. شوفوا ma méthode de préparer les makrouts معسلين، نحبهم شوية كبار كيما تاع الزمان يعمروا حملات شوية دام قران تتشارن كيما قال l'assiette هانو نقموش. بسم الله. ها هاوليك ها باش يجي bombé. شوفوا ندوروه. ها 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 نخدمو معاكم. شوفوا مليح une méthode اللي تخلي لكم المقروط تاعكم يجي bombé. ها ديروا له هكذا بومبيوه. شوفوا le point noir، بومبيوه تجي مقروطه متحوفه. شوفوا يعني la méthode اللي نسقمو به المقروطه تاعنا ماشي نقطعو برك ونرمو، لا لا كاين. شوفوا مليح دوروها هاك، زيدوا لها هاك en deux sens. Regardez شوفوا كيفاش la forme تاعها، le vrai مقروط تاع امهاتنا تاع بكري. Bon يعني c'est هدايا mon avis تاع امهاتنا تاع هذا الشغل درت. هاي la pâte، شوفوا la pâte انا على بالكم انا بشوف نبيتها كي نخلط 3 mesures plus. شوفوا 3 mesures معمرين ما كملت لكمش تاع السميد خشين مخلط مع ال moyen. يعني قلت لكم 2 mesures خشين la troisième moyen، شوية ملح شوية رشه سكر، ونديرو هذيك الكيله تاع السمن نديروها ماشي معمره بزاف، entre السمن والزيت نزيدو له شوية زيت علاه باش يشد روحو شوية، ولا مارغرين. كاين يديروا سمن مارغرين، كاين يديروا مارغرين زيت، كاين يديروا سمن زيت، كل واحد. المهم السمن لازم يكون. انا نخدم بميدينا يعني même المرجان نشكروها، مرجان تاني ما مليح بصح انا نخدم بميدينا. هاي ليك une autre façon de faire مقروط. C'est pas la peine ديرو حربوش ولا هكذا ولا هكذا، انا نرفد برك، مهم لداخل او يتلم لداخل. قدروا ديروه حربوش داخل طرموه هكاك حربوش، بصح انا لا لا، المهم واحد يسلك راسو. المهم c'est تحفة تاع لا حسيتي يديك تواسو بالاخر مسحيهم باش هذيك العقدة ما تجيش فوق la pâte وتبان كي تقلى. Voilà. Voilà، هاوليك. Voilà، انا موالفه نديرو rapide برك، راني نمشي لكم بالعقل باش تشوفوني. هذا ما كان. Normal كاين خدمه تازله تغاوالا. Bon، اتفرقغ باش هكا لازم غاد toujours je partage en deux، ها هكا ثورا، parce que الطابعه كاع مقراره مليح. هاد الطابع ماشي كبير بزاف، لازم نرقو la pâte ونمشوها تجي سوا سوا، ما يقعدوا لي طروفه ما والو. الا كنسرقق la pâte تنصلحو هذا سوا سوا ويتغيمان طروفه ويتغيمان. ها بسم الله. هاولي موالفينها، انا toujours موالفه ندير هذا بكري، دوكا on change un peu. باقي الطابع اللي ما تعزيز. Voilà، تيار كل جنة دار احمد عوثاتي بابا ديما دعوتو كي ودي يموثن دعوتا سنوك صار الرحمن ان شاء الله السنة كي العواشر. هاوليك مقروط اخر هذايا، ما تدوروش، ديروا له هكا juste عاونوه في طروفه. ها كيفاش يجوا المقروطات. هذا الكترا les Constantinois ثاني يخدموا به تاع الكوشه اللي يطيبوه au four، يحبوا يخدموا بهذا. بنغرا la pâte ني après ترفدوه هذيك خلاص بيتوه le lendemain ان شاء الله. ترفدوا كيله ماشي معمرات تاع ماء وما زهر، الماء بزاف شويه ما زهر، تفرغوها على هذيك la pâte وتخلطوها هكذا شويه وتخليوها، خليوها au moins 10 minutes، ما تغطيوهاش هكذاك، ما تروحوا ليها تصيبوها هكذا la pâte هايلك، تروحوا ليها تصيبوها هكذا، تخدموا direct، ماشي هذيك العفسه اللي تشمخوه بشويه، لا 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 لا. هذا تاع الشهده كي تنق كي تعسل يبان صح شهده، وكي قال الناس مقروط من الشهده il est beau quand même. ها خزامتي داخل مقلمت مليح داخل، ها مشيت ماشي معجن déjà هكا يبان بلي كاد يصلح. ها شوف ديروا هكذا les mesures اللي قلت لكم، السميد اللي قلت لكم، تشوفوا كيفاش يخرج لكم المقروط. قلت لكم فرغوا الماء على خطره، ومن بعد مي تسمار 8 جمت 10 minutes حتى فهمت سوا سوا. C'est une pâte prête à utiliser. هذا انا عندنا القليان المقروط ندخل ماكن كيف كيف ولي متسيد كيستعملها toujours تاكي. الزيت يحمى يحمى مليح. Le feu plus que moyen. Après ما يحمى الزيت ملي غنسنقص شي fort plus que moyen، ماشي fort ماشي moyen، plus que moyen باش يجيك داخل. Voilà، اللي يحب يحطوه هكذا، انا je le préfère comme ça doré. هاوليك المقروط تاعنا طاب. Directement كي هكا كيس عسيله. Voilà، نخلوه هكذا 10 minutes ونحيوه 10 minutes maximum. باين ما شاء الله. شوفوا la texture تاعو تعطيكم اخبار. ها شوف شوف لكم هذا المدور malgré la même pâte. نزيد نوريكم l'autre موديل كيفاش يتقلى كيفاش يتعسل. نمشي يقلو نمشي يتعسل هكذا كنتي تسينا. Pour la couleur, chacun a son goût. وين يبغى لا يحمر، اللي يحب يحمرو، اللي يحب يحطوه هكذا. انا je le préfère comme ça doré. هاوليك المقروط تاعنا طاب. هكذا مشاهد الصح، شوفوا كيفاش نحيتو. نزيدو نعمرو هكا كي directement العسل. صدقوني جا يبسس. Directement. كي هكا كيس عسيله. Voilà، نخلوه هكذا 10 minutes ونحيوه 10 minutes maximum. باين ما شاء الله. شوفوا la texture تاعو تعطيكم اخبار. ها شوف راني وريت لكم هذا المدور malgré la même pâte. نزيد نوريكم l'autre modèle كيفاش يتقلى، كيفاش يتعسل. نمشي يقلو، نمشي يتعسل هكذا كنتي تسينا هكذا. هذا نخلي هذا نخليه d'ensemble. C'est très rapide.